كل ما اروح الاقي البيت متكركب، الاقي فيه مواعين في الحوض. فاللي هو انا ببص كده، ولا انت بقيتي كسلانه ليه كده وما بقيتيش الاقيك ان انت نشطه في البيت وتروقي وتعملي ده. حتى الكركبه بتعمل طاقه سلبيه. عملت نفسها مقموصه وراحت سايباني وراحت داخله اوضتها. واخويا راح قال لي بقول لك ايه، انت مالكيش دعوه بيها تاني خالص، يعني ما تتكلميش معاها اصلا في الموضوع ده. زعلت قوي من اخويا وندمت ان انا، يعني انا اللي مجوزها لك وانا اللي مختارها لك، وفي الاخر انت تقول لي كده. ازيكم؟ انا ليا اخ بحبه جدا وده اخويا الوحيد. لما كنا في الكليه كان في واحده صاحبتي انا بحبها جدا وكنت بعشقها، لدرجه ان كنت بكلم اخويا عليها. هو صمم انه يشوفها، ولما شافها اعجب بيها وكان بيحبها جدا. بعد ما خلصنا الكليه اتجوزها تقريبا بقاله شهرين. بس للاسف كل ما بروح لهم بلاقي حاجات انا دايما مش متعودة من اخويا عليها، اللي هي دايما كل شوية قبل ما اخويا كان يتجوز كان دايما انا وامي يقول لي روقي اللي جنبك، ما تخليش حاجة جنبك متبهدلة. كان بيحب النظام بطريقة رهيبة وكان بيحب النظافة. اللي انا مستغربه له بقى لما رحت زرته في البيت، كل ما اروح الاقي البيت متكركب، الاقي فيه مواعين في الحوض. فاللي هو انا ببص كده وباتضايق، اللي هو لأ، مش ده أخويا اللي أنا عارفاه. وفي نفس الوقت أنا باحس إن أنا طب أنا ندمت إن أنا جوّزته بنت زي كده. أنا عارفة إن هي متدلّعة، بس ما كنتش متخيّلة إن أخويا هيدّي لها المساحة إن يبقى الدنيا عندها كده بلوظة. كنت كل مرّة باروح له كنت بالاقي الوضع زي ما هو، على طول في مواعين وفي كركبة في البيت. حتى لمّا كنت باسألهم باقول لهم أنتم طابخين إيه مثلًا النهارده؟ على سبيل الكلام والدردشة مع بعض. كانت تقول لي إن إحنا جايبين أكل من برّه. كنت باستغرب برضه على أخويا إن هو ما كانش بياكل أصلًا أكل من برّه، وكان كل الأكل بيحبه من البيت. حسيت إن حياة أخويا اتشقلبت 360 درجة. آخر مرة عنده رُحت له، فباسأله وباقول له: "أنت ليه بقيت كده؟" قال لي: "يعني إيه بقيت كده؟" فسكت وما رضيتش أتكلم عشان هي كانت قاعدة. قلبتها في دماغي شوية كده وقُلت طب ما أنا أقولها لها يمكن تفهم. باقول لها: "أنتِ بقيتِ كسلانة ليه كده وما بقيتيش ألاقيكِ إن أنتِ نشطة في البيت وتروّقي وتعملي ده. حتى الكركبة بتعمل طاقة سلبية." عملت نفسها مقموصة وراحت سايباني وراحت داخلة أوضتها. واخويا راح قال لي بقول لك ايه، انت مالكيش دعوه بيها تاني خالص، يعني ما تتكلميش معاها اصلا في الموضوع ده. زعلت قوي من اخويا وندمت ان انا، يعني انا اللي مجوزها لك وانا اللي مختارها لك، وفي الاخر انت تقول لي كده. رحت خدت بعضي ومشيت. انا ماشيه وانا بغلي من اخويا اللي ما تخيلتش منه ان هو يعمل معايا كده عشان خاطر مراته. انا مش عارفه اتصرف ازاي. فكنت بعت لحضرتك عشان خاطر حضرتك تقول لي والناس اللي عندك تقول لي هما بيتصرفوا ازاي، يعني حتى على سبيل المثال عشان ابقى عارفه يعني هما بيعملوا ايه مع مرات اخواتهم الولاد، بيتصرفوا معاهم ازاي. فما لقيتش غير انسب حاجه ان انا ابعت لك على اللينك الصراحه ده عشان حضرتك تفيدني والناس اللي عندك تفيدني. خليني في البدايه افكر حضرتك، لو حضرتك بتتفرج عليا من الفيسبوك ومتابعني ما تنساش تعمل لايك، واكيد لازم تقول رايك في الكومنتات وتشير الفيديو. اما لو حضرتك بتتفرج عليا من اليوتيوب فما تنساش تفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل جديد. خلينا في البدايه نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. انت بتتدخلي في تفاصيل غيرك ليه؟ يعني هو انت عايزه تسمعي كلمه مثلا تزعلك او يتقالك مثلا ان انت بتقومي بدور الحما، ولا انت عايزه يتقالك ان انت بقى شغل سلايف والكلام اللي ما بيزعل الناس من بعضها ده؟ ليه تخلي اخوكي شكله صغير؟ ليه يعني؟ انت حابه ان انت شايفه حاجه مش صح، او شايفه ان اخوكي مش دي الطباع ولا الحياه اللي هو كان عايشها بينك وما بين. انت جوزتيها يا ستي، شكرا كتر خيرك. هو بقى شاف ان دي انسانة هتنفع له او مش تنفع له، ليه حياته باظت، حياته بقت كويسة استقرت، ده لنفسه مش لغيره. انت مالكيش دعوة بقى بيته يقرف او ما يقرفش، في مواعين، في كذا، لما تجيله عيال بقى هيتصرف ازاي وهيكونوا عايشين ازاي. الطاقة السلبية ولا الإيجابية للمكان نفسه، يعني طالما انت متعودة على الطاقة الإيجابية خلاص لنفسك. هو كل واحد حياته عايش بيها، هنشغل دماغنا بحياة غيرنا ليه؟ انا مستغرب عليكي الصراحة، يعني اللي هو انت عايزة ايه؟ عايزة توصلي لايه؟ انت غيرانة ان اخوك اللي هو الوحيد مفيش غيره اللي كان مثلا بيدلعك او بيتكلم معاكي ويهزر وبتاع خدته واحدة تانية ولا ايه؟ انا مش فاهم يعني. خليكي في حالك وخلي اخوكي ومراته في حالهم، ما تخلقيش ما بينهم مشاكل وقرف عشان خاطر اخوكي يبقى فاتح لك بيته بترحاب، مش يبقى فاتح لك البيت عنده وهو مش طايقك ان انت تقعدي عنده.
أظن إن الناس هتقول رأيها في الكومنتات، وأنا هرد على كل الكومنت بتاعت الناس، وأتمنى إن تتابعي التعليقات وتشوفي الناس هتقولك إيه.